قال لك الناس تصور مع عيشه. شكون عيشه؟ كيفاش شكون عيشه؟ شكون هاد عيشه؟ ما شغل حتى شي واحد فيا. الوالده، المشكلة ديال هذا الاصلاح، والله العظيم المشاهدين الى تنقول لكم ماشي ندمت، ولكن صافي الصبر تقادى. هاد الاصلاحات انا شوف كننصح الناس اللي عندهم شحال هذا؟ هذه كانت البوطه. هذه ديال البوطه خويا مصطفى. انا نقولها للمشاهدين، قلت لكم المشاهدين كننصح الناس. النحاس. خليوني نهضر مع المشاهدين، الله يسلمكم. ها حنا. ها انا وصل لي العظم وانتم ناشطين مع راسكم. ايوا كندير يا ربي، الله يتقبل الحمد بالخير. كيت اللي جات فيه، كيت اللي جات فيها المشاهدين. خير خير ان شاء الله. شنو المشاهدين، كنصح الناس اللي عندهم دار كبيرة وغادي ويقول غادي نصلح، بالاخص الا كان غيدير شي اصلاحات، مثلا غيدير جليز زوين، غيبغي يدير صباغه زوينه، بغى يدير قبص زوين، راه اقسم بالله الا كنصحك سير بني دار جديدة وما تصلحش. انا راه تكرهت، راه اقسم بالله المشاهدين راه ماشي بزاف. شوفوا المشاهدين، هانتوما تزلجنا، شوفوا الجليج، احنا زلجنا سالينا درنا القبص، قلنا الحمد لله صافي ما بقى والو. هانتوما احنا شوفوا الخدمة اللي ولات تعاودات، احنا ولينا قشرنا الحيط كامل وغيولي تضرب له المرطوب. يعني من بعد ما جاو الصباغه وبدينا كنشوفوا الحيط كله عوج. هذا بني قديم. بني قديم. بني قديم المشاهدين. راكم عارفين شحال هذه الناس كانوا كيخدموا بلا ميزان، كانوا كيخدموا بلا رجله، بلا شي حاجة. كان لا دابا راه جا في الواجهة. دابا هاد الحيط المشاهدين وجا في الواجهة، جا في وسط الدار، ما قدرتش نخليه. راه عندنا راه قيلوا الخدامة هنايا، ها هما قشروه كامل وقشروا هاد البلاصة جي طريق، ها هما هاد البلاصة ها هي حتى هي تقشرت، ها هي كتعاود، وهاد البلاصة حتى هي سي طريق دور على المشاهدين حتى هي تقشرت. وهاد الشيء هذاك وكان جا في البيوت الوالدة ما غنعاودوش. لا تعاودش، ما غنعاودوش. ولكن المشاهدين هذه الواجهة ديال الدار، الدخلة ديال الدار، وتخلي الحيوط عيوج. والله المشاهدين انا قلت له غير خليهم، غير هو اللي قال لي. الصباغه دابا المشاهدين الصباغه ستيكو الا تضربت على الحيط عوج كتبان فهمتي، غتبقى تبان موجه. لهذا المشاهدين هانتوما تشوفوا يعني تدرنا الزليج وتدرنا، والصراحة هذا الشيء هذا والله العظيم الوالد لا عصبني قسما بالله. ما عندك علاش تعصب اولي، دابا كلشي ربي يدوزو كلشي بخير. كي قلتي كان ممكن الوالدة نخلي هذا الشيء كما هكا، ولكن شوفي الوالدة حنا درنا زليج غالي، درنا القبص غالي، غنديروا l'habillage، درنا اصلاح اخر ما يكون. ايوا واخا يا ولدي، راه حنا درنا الاصلاحات. والله واخا كنت عاودي درنا بالكومباكتو وتجي حتى هو قال لك لا، وتجي حتى الوالدة وتخلي الحيط عوج. الصباغه عاوتاني راه غادي تبان بحال ما درتي والو، بحال ما درتي حتى حاجة. والله العظيم المشاهدين الا طلع لي الدم ما نقول لكمش هذه راه واحد 3 ايام راه ما عندي كانه، ما عندي moral. اي والله يعاود خير، ما والله عرفتش الله يعاود خويا. بغينا زعما نسالي ساعة وما كتعجبنيش. يونس البارح وما كتعجبنيش. لا ما تسينا قال لك با يونس راه غيحماق مع هادشي، ما تسينا. وما كتعجبنيش الخدمة المعاوده. صافي انا كنعرف كيعجبني الخدام او الصنايعي اللي كيجي كتعطيه الخدمة وكيجي وكيقاد لك الحاجة. صافي تفاهمت معاك اخويا، صافي ريقل خدمتك، ماشي غنجي مثلا وغادي نخلصك ونتفاهم معاك ونعطيك حقك وداك الشيء اللي طلبتيه نعطيه لك، وفي التالي نلقى الخدمة عوجه. مصطفى اخويا يونس، الوالدة راه بغات ال potager يكون مبني، وكاين بعض المشاهدين اللي قال لك خص ال potager يتبنى، وكاين بعض المشاهدين اللي قال لك لا راه ما كيتبناش. كيتبنى اخويا يونس. لا دابا كيتحط الرخام، دابا غتخدم بالهيدروبيس. دابا انت الوالدة شنو بغيتي؟ صحيح. هو ولدي انا شفت الناس عندهم داك دايرين بالخشب، وغالبا كان شي خشب ماشي هو هذاك ما نعرف. السكن الاقتصادي هذاك كيقدوش كيبقاو غير على حسب. معنا غنخدموا راسنا، نخدموا بالهيدروبيس. عيشه اختي شاريه واحد l'appartement ديال السكن الاقتصادي في مكناس، رابط لها الكوزينة. لا لا رابط الكوزينة وتيهود الماء مع الجناب. لا لا تريب لاقاش سميتو الصنادق تيكونوا ما مشدودينش مزيان، ما مفيكسينش مع الحيط. ما نعرف. والتوقع ما كيديروا على واحد الكولا ما داروهاش، كدير واحد الكولا باش ما كيبقاش يدير الماء. الرخام راه مهم في الخدمة ديال الكوزينة. الرخام راه هو اللي شي شوية هكا. هذاك الشيء باش انا قلت ليونس تكون بنيتيها. لا لا قال لك اودي لا راه كاين ماشي بحال غتضيع. غتضيع حتى البلاكارات لداخل غيضيعوا. من الاحسن تجي بالصنادق احسن. سي طارق اجي جبنا ان شاء الله يا رب. دابا قلتي انت غتدخل في البلاكارات اللون gris، اللون gris gendarme gris مغلوق بحال غيتهز. دابا الكوزينة الوالدة اش من لون غتخدموا الكوزينة؟ بال gris. بال gris. ال gris والبيض. ال gris والابيض، لحقاش هذا الرماج هذا هو هو فيه. دابا. السي مصطفى الالومنيوم تا هو نديرو gris. حتى الالومنيوم تا هو ديروه في ال gris. ال gris. حتى الالومنيوم ديروه في ال gris من الاحسن باش تجي الشوفه، تجي شوفه وحده. ال gris راه كاين في الجليج غيجي معاه الابيض. فهمتي؟ متفق. صراحة الكوزينة تاع الجديد ديالها خطير واعر. اللي جات زوينه، ما كيعطيش حقه عاد مباشره. لا مازال، شوفي مازال دابا ما مازال. فينا مازال غيعمروا. عرفتي عاد كانت ما زعمتش على الابيض، قلت لها انا الابيض. لا كنت مازال. قلت الوسخ لا، وراه غير زويف. لا ساعة جا غزال. غير زويف فيه شوية جافي ودوزي كيشعل. انت كلشي غير قلت اللي كتجي في مره. الوالده جا عندي النجار، كنتفاهم انا وياه، جاب لي ال devis ديال الكوزينة وديال البيبان وديال l'habillage، وهي تقول له عبر لي هاد الصالونات وهاد الكليسه هذه. هو رايح كيكمل هذوك يبدا. والفلوس الوالدة فين هي؟ يسخر الله، يسهل الله. غادي تكريدي يا مصطفى؟ يسهل الله كريدي. والله يسهل. بينكم وبينها. الله المشاهدين. يا ولدي، الله يكون منك. ها انتم مشهود. والله الا بحال ها مصطفى. والله الا مرحبا. لا بلا المشاهدين، مازال ملي يكونوا الاصلاحات يكون الفراش كيتقال، راه دير كلشي تكون ان شاء الله. الدار هي هذه. دخلت. صحة والسلامة ان شاء الله ومن الوالده. يعطيك الرضا بنتي، الله يرضى عليك. دابا شحال عبرتي انا مصطفى؟ 4 متر ونص كاينه في هذيك. الوالدة مصطفى انا شحال عبرتي هنا؟ انا ما غنفرش ما والو، بلاتي يا مصطفى، ما غندير لا فرش لا والو انا، الله يرحم والديك غير صبر. يعني شحال عبرتي هنا؟ واش الوالدة شوفي انا مازال ما سلكتش من هاد الاصلاحات. كلشي غادي يسلك والله ان شاء الله، راك مرضي. دابا الوالدة قالت له غير عبرو خلي عندك العبار. كتقول له غير عبرو خلي عندك العبار. باش نثبت الفراش. بري راسك. شوف قلتي له دابا غير عبر الوالدة. هذه جلسه. هذيك الجلسة. دابا الوالدة بغات تكمل الاصلاحات يكون الفراش واجد. الفراش واجد. ولكن والفلوس ما واجداش. غادي يصبر عليا. غادي نبقى نعطيه. بس اللي ما واجداش. لا مرحبا. دابا السي مصطفى ماشي هنا كاين 4 ونص. 4 ونص. غتجي المشاهدين هنا واحد الجلسة محد هنا. باش يجي. وغادا الدور المشاهدين غتجي حتى لهنا. هذه جلسه غتجي ال بواحد الطبيله هنايا، وهنا خلاص en face غيجي l'habillage، هاد البلاصة كلها غتجي l'habillage والتلفازه. التلفازه غندير دوك التلفازات الكبار، راه العبار ديالهم راه قيله فوق 100. فوق 100 دابا ندوزو. دابا نعطيك العبار ديالها. دابا يبقاش يخرج من هنايا كيفاش عندك. ان شاء الله. وغادي تعبر لي اخويا مصطفى هذا الصالون حتى هو هذا، والصالون اللي على برا. اللي على برا. عندنا جوج صالونات والجلسه. مرحبا. وبينك وبين الوالدة. لا مرحبا مرحبا. الحساب، شوف الحساب بيني وبينك راه حنا تفاهمنا عليه. لا صافي. داكشي اللي كتسالني انا البلاكارات والناموسيه ديالي، l'habillage، البيبان، البلاكار ديال الوالدة والفراش اخويا بينك وبينها. انا بالله وبالشرع. لا مرحبا. والمشاهدين وهانتوما بحرا الاصلاحات مازال ما ساليتهاش وكتقول لك الفراش راه بزاف هادشي، والله الا بزاف. الله يسهل الله، والله ما عرفتي من رزق ينزلك سيدي ربي. هذا الفرماج غيكونوا غير في الجهه. دبر راسك انت والوالدة. فرماجات انا تشاوري معنا. دبر راسك انت والوالدة، دير لها فرماجات ولا دير لها. يجيو هنا بادو في الجهة ديال الخارج. يجيو جوج. يجيو هنا ويجيو هنا قدام. فاس غادي يجيو تكايت فاس غيكونوا بادين من هنا. ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. ايوا تبارك الله عليكم المشاهدين. شنقول لكم، هذه الاصلاحات هذه والله العظيم الا كتحمق، والله الناس اللي مجربين هذه الاصلاحات راه غادي يحسوا بيا، والله يعني الحماق الحماق. هذه غادي تاخذ ديك البلاصة هنايا هكا. مالكم زيد الطريقة زيد. لا حيت هذا غيكون صالون ديال الكتب. غادي نقول صالون الجلاس، قلت له بلا ما دير هنا فرماجات. يدير الصالون الكبير. يدير الفرماجات في الصالون انا ما عرفتش هاد الفرماجات. لا شوف. ما كاينش ناطق اللي عند حميد الفوق. هي راه كتجي، شوف هي كتجي لك مثلث هنايا جلسه، ما غاديش يبدا غير فرماجات، فهمتي؟ ما يبداش غير. دابا شوفي انا الوالدة شوفي ذوقك انت راه ما عندك لا ذوق لا انت لا ناديه. لا ها هي، ها هو مصطفى. مشاهدين شوفوا عطيونا الراي ديالكم. الفرماجات هنا. انا ما تسمعوا للمشاهدين. واش غيديروا الفرماجات في هاد القناة ولا ما يديروهمش المشاهدين؟ ها هي. انا راه كنثق في الراي ديالكم المشاهدين. نتوما انا زعما في هنايا بلا ما يديروا. الصالون الاخر، يديروا هنايا ديك، انا غادي تجي ديك هكا بلا ما يديروا ديك. المشاهدين هو اللي غيقولوا لنا، غندير الراي ديال المشاهدين انا. الراي ديال المشاهدين هو الاول والاخير. زعما هذا غير الكلاس، على هذا غزال. المشاهدين هاني قلت له دير هذا الطريق هنا واعر، هذا فن هذا الخشب هذا اللون وكلشي. اخر ما كاين tendance. انا جاي واعر هذا اللون هذا، واو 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 زوين. والله الا غزال. واعر هذاك هو اللي ولا ماشي ناس بحال. لا جا واعر. المهم غيجي بحال اللون ديال l'habillage. غيجي بحال ديال l'habillage. دابا المشاهدين غيمشي لون واحد l'habillage. مصطفى راه قريب، واش غيجيو الفرماجات هنا ولا يجي غير هكا فراش عادي؟ واو يا المشاهدين، واو يا المشاهدين، الا ولا الدار بحال هكا وهكا. واو واو يا عباد الله، واو واو واو. غتولي هكا. الله يا ربي الله. مسكينه كيعجبها. غتولي هكا دار كالولي. غتولي هكا. ايوا الدار ديالنا راها ليا ولدي، غير هذيك الدار ديال الحياة وصافي. قبر الحياة. قبر الحياة وصافي يا ولدي. قريب عند الله. اييه غير بغينا نفرحوا شوية ونتمسعوا شوية بما جات الموت. هذاك الشيء اللي كاين. قلت انا عايش حيت هذا غيبقى يدوز بزاف العائلة، لا ما يكونوا فيهم فرماجات، المشاهدين اللي يقولوا لنا الراي ديالهم. دابا خلي مصطفى ياخذ العبر ديال الصالون. صافي ياخذ العبر الصالون الاخر صافي. الجلسة اللي غتكون على برا راه خدا العبر ديالها، راه 4.5 على 3. اجي طارق. صافي. هنا غتكون 4.5 على 3. ياك مصطفى. مصطفى هنا 4.5 على 3. 4.5 على 3. صافي سير. هذه راه دايرة تكون فيها فرماجه، ولكن جلسه ما غاديش تكون فيها الصندوق. هاد البلاصة هنايا لا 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 يكون فيها الصندوق. خلاص هنا هذا غدير على جوج، هذا غتقسم على جوج. هذيك الفريميجه هذيك. اسمع، لا هذيك الفريميجه كتجي زوينة، كتحط عليها تليفون. الا بغيتي تشارجي دابا عاد ما كيسهل. بحال مثلا بغيتي تشارجي وتحط هنا، لا غيديرها، لا غيديرها. صافي واخا. دير شتي ديك الفريميجات، انا عاد عرفت دابا شنو كتقصدي بالفرماجات، هما دوك القنات. لا زوينين هذوك ضروري. دابا بحال هنايا انت ها هو l'électricien دار لي النقاصات هنا، مثلا بغيت انا نحط التليفون ديالي تشارجا. انتوما اللي فات عليكم ليه؟ لا دوك الفريميجات كيجيو زوينين. ديروا غير هما دوك الفريميجات كيجيبوا الصالون بلدي. كيجيبوا الصالون بلدي، ولكن راه كيجيوش في الرومي. لا دابا بغينا نديروا له يعني لا تيجي غيجي زوين. لا كتجي غتجي غير هنا، غتجي صغيرة، غتجي زوينة، ما تجيش عالية. المهم شوف انا تجي باين غيكون. المهم انا خويا مصطفى بغيت انا هنايا يكون صالون رومي، وهنا غيكون رومي بلدي، وهنا غيكون بلدي 100% هي في القبص على حسب القبص. الصالون اللي على برا المشاهدين اللي درنا فيه القبص شوية بلدي، غنديروا صالون بلدي. هنا غيجي صالون رومي، والهيه صالون رومي بلدي، ما بين الرومي وما بين داكشي اللي كاين. وعيقنا عليكم بهاد الاصلاحات، راه ان شاء الله ما كاينش دابا ما نصور لكم المشاهدين، راه حنا ملهيين مع هاد الاصلاحات. راه ان شاء الله نهار غنساليو الاصلاحات هذيك الساعة غادي نوليو عاوتاني غنوليو نبدلو لكم المحتوى ديال الغياب والمحتوى. ولكن حاليا راه حنا كنصوروا لكم غير الاصلاحات، حيت حنايا راه حنا ملهيين مع الاصلاحات، ما عندناش شي حاجة اخرى كنديروها من غير الاصلاحات. اللي اختاروا المشاهدين هي هذيك الاولى، اختاروا هذه حتى الثالثة والرابعة. الثالثة والرابعة. اللي هي ريمال. انا واحد كيعجبني هذا ريمال. والله العظيم المشاهدين الى الراي ديالكم على راسنا وعينينا. يعني الاغلبية ديال التعاليق قال لك دير هذا الستيكو بالنسبة للصالونات، المراح والصالونات، وقال لك هادو ديروهم في بيوت النعاس، في البيوت. داكشي اللي كاين المشاهدين. هذه الوالدة هاد ريمال غنديروها في الصالونات، في البيوت. المهم الوالدة انت البيت ديالك اختاري اللي بغيتي، انا ما غنفرضش عليك شي حاجة. لا هذه احسن، هذه احسن. مصطفى قال لك هذه احسن، هذه احسن، هذه احسن. هما راه بجوجهم بحال راه غير الزواقه مختلفة. وشوفوا المشاهدين حتى هادو حنا ماشي كنعيبوا على هاد الماركات، حتى هذه كانت مفتوحة ماشي لون من غير الصفر غادي تعجبكم. وهذه عاوتاني هذه حتى هو هذا اللون حتى اللون كيلعب دور. لا كنت كتبلون كاسي لا شي حاجة تبان زوينة، غتبان زوينة. هادو كاملين فيهم الالوان، كلهم فيهم الالوان، كلهم فيهم الالوان، كاملين فيهم الالوان ديالهم. حتى هذه زوينة الوالده. غادية ال stico قريبه حتى هي زوينه. قريبه ال stico. والله حتى هذه مزيانه مصطفى. زوينة والله الا حتى هذه واعرة. المهم الاغلبية اللي شكروا المشاهدين شكروا هذه، وكاين اللي شكر حتى هذه ما عرفتش سميتها، ما عرفتش هذه قالت شوية قديمة كاع هذه. غير هي هذه شوية دايرينها الناس بزاف. هادو هاد الرمال هذه زوينة فيها بهذا الشكل هذا وبهذا الشكل هذا. وكاينه ال stico. stico خاصها في وسط الدار وقيله هذايا. نديروها وسط الدار مصطفى، نديروها وسط الدار. هي كان الصيف ما كون بدينا في الصيف كون ما نتكرفصوش هكا. ايوا ماشي مشكل. باش تكرفيس. قالوا اذا قدنا فات دابا شوف داكشي اللي كاين. ان شاء الله راه غادي يبداو دابا الصباغه ان شاء الله يا ربي، ومن موراهم ان شاء الله غيدخل مصطفى. راه موراهم موراهم ان شاء الله عاوتاني غيركبوا البيبان، l'habillage، البلاكارات، وبيت النعاس ديالك. بيت النعاس. وال supporté. بيت النعاس اخويا مصطفى مازال عندي الشك واش نخدمو عندك ولا نمشي نشريه هكاك واجد. اللي بغيت اخويا الاختيار دابا. والله داكشي اللي كاين اوليدي. الاختيار كيبقى ديالك. الاختيار كيبقى ديالك. ودابا الشريه انت تلقى الديكور اللي بغيتي. سميتو تخدم ثاني شي حاجة ensemble مع ال dressing. مع ال dressing. وتيبقى الاختيار ديالك. لا خدموني انت، لا خدموني انت. غير المهم انا باش نصيفط لك الشكل اللي بغيت. لا مرحبا اخويا، جيب لي داكشي هو هذاك. لا الشكل اللي بغيتي. خصني نتصور مع المدام. الكوزينة ضروري حتى الصباغه قال لك الناس تصور مع عيشه. شكون عيشه؟ كيفاش شكون شكون هاد عيشه؟ شكون عيشه؟ بغا ينوروا مع المشاهدين. تحية لعيشه، بغا ينوركم. خلينا الناس. لا ناس تقول شكون عيشه. الناس كثرت الهضرة. كيسحبت لي واش قدتي الذاكرة. الناس كثرت الهضرة وتيقولوا لك باش بقى يونس ما بغاش يبقى يهضر في تيقول لك راه يونس تفارق مع عيشه راه كذا والهضره وقوه الهضرة. خليهم يقولوا حتى يعياو ويسكتوا. شوف الوالدة راه شوف ما شغل حتى شي واحد فيا نتزوج ولا ما نتزوجش ولا نتفارق ولا نتطلق ولا واش شغلكم فيا؟ واش شغلكم فيا؟ واش غيوصل اللي يطلق؟ واش غيوصل اللي غيتزوج؟ واش كاين ولا ما كاينش؟ كاين اخويا، كل واحد حر في حياته، كل واحد حر في حياته. يركز بنادم. اما بالنسبة بيني وبين عائشة صافي قررت من خلي داكشي. لا من اللي قوات الهضرة ومسكينه يعني هي يعني بعيدة على هاد المشاكل، وبدات مسكينه كتهاجم وكيما تيهضروا عليها اصحاب القنوات وهي مسكينه ما عندها حتى شي ذنب. صافي فضلت انني ما بقاش نهضر، صافي هادشي اللي كاين. والله الا داينه عرفتي شحال كتدعي مع اللي كيهضروا عليها شي هضره اللي ما فيهاش ديال التقليد، راه حرام مع بنادم اكل لحوم البشر والله العظيم. ودابا خلي من اللي ما بغاش ما يقول خليه يقولوا. دابا نمشيو للكوزينه نشوفوا هذا شحال يدير لنا فيها. دابا مازال ما قطعتيش؟ مازال. دابا ان شاء الله خويا مصطفى راه جاب لي ال devis، غنتحاسب معاه وتا هو غنبركو فيه شوية، بركو عليه في التعاليق يقد معانا. وان شاء الله دابا خليكم النمرة ديالو ان شاء الله. وتحية للسي عبد الحق منا حتى لهولندا، راه مسكين جا من هولندا وعنده كوزينه في حاجبو، راه عيط لك مصطفى. مشيت تلاقيت معاه وراه قال لي يقول مصطفى يصايب معايا في التابع. راه مشيت انا ان شاء الله باذن الله اول متابع غادي يصايب عند مصطفى من المتابعين ديالنا ان شاء الله. ان شاء الله الا راه ولد الناس الله يعمرها. ان شاء الله في التالي راه غنخلي لكم شوفوا الخدمة كلها غتشوفوها ان شاء الله. وتحياتي لكم المشاهدين ومع السلامة والى فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم ويستركم وينجيكم من الافات.